وسهلا، السلام عليكم. مع مليكة الحمرية الفلاحة. اليوم خوتي خواتاتي غادي نشارك معكم، شوفوا اش بيديا. اليوم غادي نشارك معكم خوتي خواتاتي النهير ديالي في المزرعة. انا الزوج ديالي كما كتعرفوا المزرعة ديال مليكة وبيدرو. اليوم جيت نشوف حقيقة شحال هذا ما بقيت جيت لهاد ال huerto ديالنا باش نشوف كيف بقى هادشي. اخر مرة شاركت معكم الغرس ديال البصله الخضاريه. اليوم اخوتي خواتاتي محتاجه اليوم واحد شوية ديال الشيبه. جيت نشوف الاجواء كي دايرين وحبيت لقيت هنايا كما كتشوفوا ال coliflor، يعني الكول الاخضر والكول الابيض كبروا. جيت نشوفهم كيف دايرين. غادي نشوف غادي نشوف غادي نشوف غادي نشوف غادي نشوف الا لقيت ما ندي معايا للدار. غادي نشوف غادي نشوف. واحد الكول بروكولي، بروكولي، هذا البروكولي كما كتعرفوا سميتو البروكولي. غادي ندي معايا واحد شوية على حساب ال plancha. كما كتعرفوا عزيز عليا ندير انايا الخضرة في ال plancha. عندي هذه كما كتعرفوا. غادي نشوف شنو هو واجد هنايا. Pedro, hay otra más grande aquí. Esa déjala. Déjala. A mí no me gusta. Que esa se está subiendo. ¿Sí? La pantera. Vale. No me coge. No, entonces te cojo. No sea más largo. ¿Vale? Madre mía, qué grande, qué grande. ¡Ay, ya! Pedro, mira qué grande, mira, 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 mira. تبارك الله، قولوا تبارك الله، ضربونا بالعين. قولوا تبارك الله، قولوا تبارك الله، ضربوا ملكة الحمرية بالعين. قولوا تبارك الله عليا. شوفوا شوفوا خير مولانا، شوفوا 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 تبارك الله. شتو ال coliflor قداش. ايوا اليوم ان شاء الله نشارك معكم، ماشي اليوم ما نعرف، هذا ان شاء الله غادي نديرو نسلقو ونقليه في البيض، نديرو على شكل ensalada. الزوج ديالي راه كينقي في ال coliflor كما كتشوفوا باش نديه للدار، يعني نقي، ما عزيزش عليا ندي معايا كاع داكشي عاوتاني، وفي الاخر عاوتاني ندير جوج خدمات، نديه للدار ونقيه والزبل حاشاكم، والله ما نقي كلشي وندي كلشي نقي من هنايا كما كتشوفوا. كما كنقول لكم المزرعة ديالنا الحمد لله كنديروها فيها يعني خضر natural، يعني ecológica، يعني بلا اسمده كيماوية. هادو هما الشروط ديال هاد المزرعة هنايا، يعني ما نستعملوش ادوية كيماوية كما كتشوفوا. Ya córtalo un poquito de ahí. احنا دابا احنا دبرنا بعدا على غدانا. ها mira cuánto más o menos pesa Pedro؟ Este pesa 2 kilos largo. 2 kilos no، فيها تقريبا شي 2 كيلو كما كتشوفوا خوتي خواتاتي. ها هو البروكولي راه بدا كيكبر، ها هو نخليه يزيد يكبر شوية باش نقطع هاد البروكولي، باقي صغيور شوية. Todavía está chiquitito. A ver. A ver. Que hay alguna más grande, ¿no? ¿De qué? Esa. Solamente una. Me extraña, Pedro. Y ya, tú vas echando lo que va echando. ¿Mm? Tú vas echando lo que va echando. Aquí hay otra. Sí, a ver. Pero está chica todavía. ها هي واحدة أخرى. شفتوا؟ ها هي لا، واحدة كي تاخذ أخرى. la. No. ها هي واحدة أخرى إن شاء الله، هذه على حساب السيمانة الجاية. Para la semana que viene. Más o menos. Sí، ها هي قال لك السيمانة الجاية إن شاء الله نحيدوها. السيمانة الجاية نحيدوها. Hay otra, mira. Hay otra. No hay que aparte la Que hoja. no. Y me la aparta. No. Tápala. No. Tápala, vale. غطيها، هذا مسخوط هذا نغطوها بحال اللي يجيها البرد. ها هي وحده اخرى تاعي. المهم كما كتشوفوا البروكولي وهذا ها هما راهم كبروا. نشارك معكم هاد البصيله اللي درت معكم ديك المره. البصله شفتوها، البصله اللي غرزنا، البصله الخضاريه، ها هي راه كتكبر، ها هي كتكبر البصله. هذا ديك النهار ما شاركتش معكم، ما كنتش انا، كنت خدامه، هو جا غرسو. هذا الفول كما كتشوفوا، هذا الفول تا هو زاد كيكبر. المهم هنا عندنا البصله وهنا عندنا الفول وهنا عندنا الثومه. هاد الثومه حتى هي ربما راه ما شاركتهاش معكم، كنت خدامه. ملي كنكون خدامه ما كنقدرش نجي معاه، ولكن بحال السبت والحد ما كنكونش خدامه كنستغل الفرصة وكنجي. كما كتشوفوا هادشي غادي مزيان. Qué buena patata salió ahí. اه. Qué buena patata. ¿Dónde hay? ¿Dónde, Pedro? ¿No lo estás viendo? No sabes lo que hay ahí. Que yo no lo sé, Pedro, de verdad. Vaya. Esa, ¿no? Es una patata. Eso que tiene detrás. Esa? Sí. شوفوا هاد البطاطا ما كيف دارت حتى ناضت هنايا هاد البطاطا، وحنا ما كنديروش بطاطا كاع هنايا اصلا. ها هي البطاطا فين كنديروها وماشي وقتها هادي. Pedro, ¿y aquí qué he hecho ahí? Ahí nada. Nada, y está saliendo algo, ¿no? Hierba. هاد البطاطا ما عرفناش كيفاش تخرجت هنايا، واخا ما غارسيناش هنا هي خرجت هنايا. Pero va a cogerla luego, ¿no? Yo la arranco yo, eso no sirve para nada. ¿Por qué? Porque eso es lo que yo tiro ahí. النعينيعات كنا حيدناهم اخوتي، كتعرفوا الوقت ديال البرد، يعني البرد يعني هاد الجهة ديال البرد كتاثر على النعناع كتخسروا، لهذا حيدناه يعني من الجدر باش ينوض نعناع جديد اخر. كما كتشوفوا اليوم اخوتي خواتاتي غادي نشارك معكم، غادي نهز معايا واحد شوية كذلك ديال الشيبة كما كتشوفوا باش نعمر واحد البريري تاعتي في هاد العشيه، حقيتاش هاد الوقت ماشي ديال النعناع، هاد الوقت ديال الشيبة كما كتعرفوا. الشيبة كما كتعرفوا الجو ماشي ديال النعناع. غنقطع واحد شوية الشيبة على الاقل باش نعمر واحد البريري تاعتي. ما جات معايا لا مقص لا والو، كاين ماشي مشكل، نقطعها بهذه الطريقة. ها هي عندي معايا باش هذا. المهم خوتي خواتاتي، المهم انايا المزرعة ديالنا كنستافدوا منها حنايا، فيها الشيبة فيها خضيره، مرة مرة كنهز واحد الحاجة كناكلوها كنستافدوا منها. هادشي اللي كاين. ديال الجار ديالنا ان شاء الله غادي نقولها ليه، نقول ليه رانا خديت لك واحد شوية الفلفله حارة، ما نديش بزاف، 7 بارك عليا. ها همايا كما كتشوفوا كنجي ندي غدايا ونمشي، هادشي اللي كاين. نتمنى خوتي خواتاتي هذا الفيديو ديالي يعجبكم. كنبغي مرة مرة ننوع لكم الفيديوهات ديالي، مرة كندير لكم الطبخ، مرة كندير لكم بلوغات ديال خرجات، ديال التيندات، يعني ديال الملابس، ديال المكياج، ديال بزاف الحوايج. كندير لكم بعض المرات ديال الفلاحة. كنتمنى les فيديوهات ديالي يعجبوكم، تشجعوني. اللي ما عندوش ملكة الحمرية يدخل يشترك عندها، يعمل لها الجرس باش يوصلكم الجديد ديال الملكة الحمرية. ما تنسونيش من اللايكات وال partage، وكنقول لكم ملكة راه ديما كتبغيكم وكتموت عليكم. نهاية الفيديو، نهاية الفيديو. الغزالات ديالي، المتتبعين ديالي، المشاهدين ديال الملكة الحمرية، كما العادة كما العادة كما كتشوفوا، يعني كان مع هاد الصباح كنقول لكم الله يسعد الصباح. يعني كنبغي نشارككم هاد الهواء الطلق، الهواء الطلق وهاد الطبيعة، هادي الطبيعة الخلابة كما كتشوفوا. شوفوا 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 على الطبيعة، شوفوا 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 شوفوا. المهم خوتي خواتاتي، كنتمنى الفيديو يعجبكم. مرة أخرى إن شاء الله دمتم في رعاية الله، نمتعكم بها الطبيعة. يلا دمتم في رعاية الله، وإلى فيديو قادم بحول الله. تشاو.